السلام عليكم. دونك بالضبط في لا تريغونوميتري بغيت نهضر على واحد لابارتي اللي ديجا دوزتها، ولكن كاين بزاف اللي ما فهمش كيفاش يدير لا سامبليفيكاسيون ديال لي زيكسبرسيون. دونك اول حاجه نعرض عليكم هاد الطابلو هذا ما غاديش ياخذ منك حتى جوج دقائق 2 مينوت وغادي تصاوب فيه لي زونغل اللي كنخدموا بهم الزوايا الاعتياديه، وفيه الكوسينوس سينوس والكوسينوس والطونجونت. كيفاش كنلقاو مثلا السينوس ديال 30 درجه عطاتني في شي كيسيون وما عنديش الحق نستعمل لا كالكولاتريس، اشنو غادي ندير؟ اذا باش نحسب السينوس ديال 30 دوغري، اذا السينوس ديال 0 غيكون هنا، السينوس ديال 30 دوغري، السينوس ديال 45. ولكن هاد الطابلو هذا انا كنجي نصاوبو كاملو، اذا قلت لكم بجوج دقائق ما غياخدهاش منك. اش كندير؟ كندير 0 1 2 3 4. غير هو خصك تحط بعدا لي زونغل كيما هما 30 صفر 30 بالترتيب 45 60 90. هما لي زونغل اللي غادي تحط. يعني مكاينش شي زاويه كتسالي بثلاثه ولا بس كيساليو كاملين بصفر وخمسة. كنقص هاد الصفر كنقسم كلشي على جوج وكندير كلشي لغاسين. غاسين دو 0 غاسين دو 1 غاسين دو 2 غاسين دو 3 غاسين دو 4 اللي كيتحسب كنحسبو وكنقسم كلشي على جوج كلشي، وديك الساعه كنحسب. اذا غاسين دو 0 هي 0 0 سيغ 2 هي 0، اذا هنا غتبقى ليا 0. غاسين دو 1 هي 1 سيغ 2 غنخليها 1 سيغ 2. هادي ما عندي ما ندير ليها، وحتى هادي ما عندي ما ندير ليها. غاسين دو 2 سيغ 2 غاسين 3 سيغ 2 غاسين دو 4 هي 2 2 سيغ 2 هي 1. اذا هادي كلها غتعطيني 1. اش كيعني هذا؟ اذا السينوس ديال 0 دوغري هي 0، السينوس ديال 30 1 سور 2. اذا ملي كتكون عندي السينوس دو 30 دوغري راه كتساوي 1 سور 2 كلها. اذا راه مجموعه من الاخطاء. كاين دابا اللي كيسحاب ليه واش 30 دوغري هي اللي كتساوي 1 سور 2 وكيكتب لك السينوس هكا. ما كاينش السينوس، راه لي غابور ديال لي زونغل. السينوس ديال لونغل ما كنكتبش السينوس هكا، ضروري تكون زاويه الكوسينوس والطونجون. دابا هادو السينوس الكوسينوس اش كندير؟ كنقلب هادو، كنمشي بالمقلوب. اذا الكوس ديال صفر كنبدا هادو من هنا وكنحطهم 0 1 سور 2 غاسين دو 2 سور 2 غاسين دو 3 سور 2 1. هكا كنلقى الكوسينوس. اذا الكوسينوس ديال 0 هي 1، الكوسينوس ديال 30 دوغري هي غاسين دو 3 سور 2 اكسيتيرا. طونجونت طونجونت دائما عندنا الحل ديالها، لان الطونجونت شنو هي السينوس على الكوسينوس. راه غير كنقسم السينوس على الكوسينوس. 0 سور 1 هي 0، حيت والو قسمتيها على واحد راه هي والو. 1 سور 2 سور 3 سور 2، اذا غتعطيكم 1 سور 3 غاسين دو 3، وإلا حيدتو الغاسين كاري غتعطيكم غاسين دو 3 سور 3. يعني هاد العمليه كديروها نتوما في الكاي ديال البويون. هادي نفس العدد، يعني لو ريزولتا غيكون 1 القسمه ديال نفس العدد. هنا غيكون عندنا غاسين دو 3 الا قسمتو هادو على هذا. 1 سور 0 امبوسيبل، اذا المقام ما كيكونش نول، دونك هادي ما كايناش. دونك كنديرو بلي طونجون ديال 90 درجه ما كايناش. اذا ها هو دابا الطابلو عرفتو فاش غينفعني هاد الطابلو. غنزيد ليه حوايج اخرين. اذا الله يرضي عليكم، الا كانوا لي زونغل هادشي كله راه دوزتو انا في لا لوسون. الا كانوا لي زونغل كومبليمونتير فالكوسينوس ديال وحده كتساوي السينوس ديال الاخرى. شنو هما كومبليمونتير؟ يعني مثلا 20 زائد 70 كيعطيونا 90 الا جمعناهم. راه ملي كيكون عندي السينوس ديال 20 نقدر نبدلو بالكوسينوس ديال 70 والعكس. اذا نقدر نبدل السينوس بالكوس، ولكن دوك لي زونغل خصني نكمل ليها على 90. طونجونت لا، طونجونت يعني هادشي كله تما راه مشروح في الدرس. طونجونت ديال مثلا 20 ما كتساوي واحد على الطونجونت ديال 70. اذا مثلا الطونجونت ديال 30 كتساوي واحد على الطونجونت ديال 60. شحال خاصهم ل 90؟ يعني الا جمعنا دوك لي زونغل بجوج كيعطيونا 90. هادشي اللي غنحتاج دابا. وكاينه ديك الجوكر اللي كنسميها هي كوس او كاري بلس سينوس او كاري كيساوي 1. اذا كوس او كاري دو اكس ديرها الا ما عرفتيهاش في لا تريغونوميتري راه ما عرفتي والو. سينوس او كاري دو اكس ايكال 1. هذا افيك اكس ان اونغل ايغو، زاويه حاده محصوره بين 0 و 90 درجه. اذا هذه كنحتاجها هنا. كنحتاجها الا عطاوني الكوس بغيت نحسب السينوس، يعني
كتعوض الكوسينوس وكتحل ليكواسيون كتلقى السينوس. ولكن هنا في لا سامبليفيكاسيون انا دابا غنمسح الطابلو، نتوما راه تكونوا قاديتوه عندكم، ولكن غنبقى خدام به. اذا غنمسح وغناخذ لي زيكسبريسيون. مثلا قال لي كالكولي ولا سامبليفي ليكسبريسيون، غناخذ دي زيكزومبل. مثلا عندي ا اكسبريسيون ا est égal 3 sinus au carré de 25 degrés plus. إذا ماشي الزاوية راه هي زاوية، سواء كان سينوس أس 3 ولا أس 5 ولا أس 10 بلوس tangente 40 degrés moins 1 sur tangente de 50 degrés plus 3 sinus au carré de 65 degrés pardon. إذن راه مكنحطش عشوائيا، أنا كنحط حتى لا كيسيون هكا كتحط. ملي كيقول لك سامبليفي أنت بعدا السينوس ديال 25، إلا مشيتي للطابلو ما كايناش 25 دوغري، يعني ميمكنش ليا نحسبها بلا ما نستعمل لا كالكولاتريس، ولا كالكولاتريس ما كايناش ممنوع. اشنو غادي ندير؟ كنفكر في هادي وهادي. أول حاجة عندي 3 سينوس 25 و 3 سينوس أو كاري. إذا هنا نسيت ندير أو كاري. اشنو غادي ندير؟ عندي الحق نقلب هادي للكوسينوس، واخا يكون أوس 2 3 ما غنقيسهاش أو كاري ما غنقيسوش. هاد الكوسينوس باش نبدلو للكوسينوس كدير كوس أو كاري شحال خاص 25، خاصها 65 باش تولي 90. طونجونت 40 نقدر نبدلها ب 1 سور طونجونت 50، حيت 40 خاصها 50 ل 90. وهادو غنخليها ما غنقيسهاش، ما نبدلوش كلشي عاوتاني ونرجعو كيما كنا في الاول. بليس هادي ما غنقيسهاش. اول حاجه عندي 1 سور طونجونت 50 موان 1 سور طونجونت 50، يعني عددان متقابلان دو نومبر اوبوزي. مشى كيبقى ليا هنا 3. غندير لا فاكتوريزاسيون. الا شفتو 3 حيت علاش كنقلب على هادي 3 فاكتور cos au carré de 65 degrés plus sinus au carré de 65 degrés. وهذه اللي اونتر بارونتيز اش كتساوي 1، حيت عندهم نفس لونغل. دونك 3 فوا 1 ايكالا 3، حيت ضروري يكون نفس لونغل ويكون او كاري. راه ما تكونش عندك مثلا كوس 65 بلس سينيس 65 تقول لي كتساوي 1، لا، خص يكون او كاري. كوس او كاري هادشي اللي لقينا حنا بالدرس وبيناها منين جات، يعني يكون او كاري ويكون زائد هنايا وتكون نفس لونغل. واخا يكون عاوتاني او كاري الا كانوا مختلفين في لونغل، لا، خص تكون نفس لونغل. غناخذ ان اوتر اكزومبل باش نعرفوا بانه راه ماشي دابا ما نستعملش الطابلو هنا في هاد ليكسبرسيون، ولكن ناخذ شي اكسبرسيون اخرى. مثلا الا عندي بي est égal مثلا sinus de 30 degrés plus cos 30 degrés moins tangente 45 degrés. مثلا هنايا بغيت نطبق هادي، واش يمكن ليا السينوس والكوس ونفس الزاويه؟ لا، علاش؟ حيت ماشي او كاري. كون كانت او كاري غندير ايكالا 1، ولكن هنا غنرجع للطابلو حيت ما عندي ما ندير هنا. واخا نبدل السينوس بالكوسينوس ديال 60 ما يعطيني حتى حاجه. باردون. اذا السينوس ديال 30 الا شفتو في الطابلو اللي عندكم كتساوي 1 سور 2. الكوس ديال 30 كتساوي راسين دو 3 سور 2. طونجونت 45 هي راسين دو 2 سور 2. اذا حيت عندي كاملين لو ميم دينوميناتور غادي نجمعهم 1 بلس راسين دو 3 موان راسين دو 2. كانت الكالكولاتريس نحسب ولا نخليها هكا ونخليها 1 بلس راسين دو 3 موان راسين دو 2 سور 2. اذا هكا تعاملوا مع هاد النوع ديال لي كيسيون. والله يرضي عليكم، راه هادي كنخدموا بها بزاف. راه هادي فاش كيعطيني كوس اكس راه غادي غير نعاود نذكر بها وصافي. راه فاش كيقول لك كوس اكس كيساوي 1 سور 2 وكيقول لك حسب السينوس، راه ماشي ديما انت كتقلب على اوبوزي على لادجاسون، راه ما كاينينش. دابا هنا ها هو عطاني كوس اكس ان اونغل ايغو، قال لي نحسب السينوس ونحسب الطونجونت. منين غنجيب انا هادشي؟ بهادي كوس او كاري دو اكس بلس سينوس او كاري دو اكس ايكال 1. هادي قاعده. كنبدل الكوس كامل ب 1 سور 2، ولكن ما نردو البال راه او كاري،
يعني خصني ندير 1 على 2 أس 2 بلس سينوس أو كاري دو إكس إيكال 1. كيما كنحسبو بفيثاغور كنبقاو غاديين. 1 sur 2 هي 1 sur 4 بلس سينوس أو كاري دو إكس إيكال 1. كتزيد نكمل بليكواسيون. غادي نحول 1 sur 4 خليه هنا غتولي موان 1 sur 4. راه خطأ بسيط كتمشي العملية. موان 1 sur 4. دونك غنجي نكمل هنايا. غتكون عندي سينوس أو كاري دو إكس est égal à 1 moins 1 sur 4. كنوحد المقام le dénominateur commun. إذن 1 هي 1 sur 1. 1 fois 4 moins 1 fois 1 sur 4 هي 3 sur 4. شكون هي 3 sur 4؟ هي السينوس أو كاري. وحيت حنا في 3 هي دابا السينوس محصور بين 0 و 1 يعني بوزيتيف. دونك إلا بغيت ندير السينوس إكس بلا أس 2 خاصني هاد غاسين دو 3 ندير ليها هاد غاسين كاري. غاسين دو 3 كتبقى غاسين دو 3 غاسين دو 4 هي 2 كنخليها هكا. دونك سينوس إكس هي غاسين دو 3 sur 2. دونك نتمنى ما يبقاش مشكل في لا تريغونومتري ونتلاقاو في فيديو آخر إن شاء الله.